خمسة د الحوايج ضروريين يكونوا في la valise ديال العروسة اللي غدي معاها القاعه. وخامس حاجة هي اللي ديما تينساو. اول حاجه، اشنو غادي تلبسي تحت الكاشط؟ يكون عندك short وال débardeur ديالو يكونوا ديال القطن. وثاني حاجه، petite trousse اللي غادي توجدي باش دي معاك، يكون فيها dentifrice، ال brosse à dents، gel nettoyant، les serviettes hygiéniques، وشي حاجة اللي تعتقي بها بحال الشوكولا، التمر، les fruits secs، لان الله يحسن العوان، العروسة داك النهار كتنسى راسها في الماكله. وثالث حاجه، وملي غتكوني غادية للقاعه باش غديري الميك اب ديالك، من الاحسن تلبسي شي حاجة يكون ال col ديالها واسع ولا peignoir وبانطوفه، باش انك ملي غتكوني في البيت ديالك تكوني à l'aise، لا بغيتي تقضي شي حاجة ولا تمشي الطواليت ولا هذا كتلبسي في رجليك. ورابع حاجة هو ان اي عروسه عندها الدواء ديالها كدية معاها، دي مع الدواء ديال الراس والدواء ديال المعده، لانه مع stress كيضرك راسك وكضرك المعده. اخر حاجه، اشنو غادي تلبسي ملي غادي تبغي تمشي لدارك؟ بزاف ديال العرايسات كينساو شنو غادي يبغيو يلبسوا في الخرجه، فلهذا حطي في la valise ديالك جلابه قميص ديالها بالبليغه ديالها ولا قفطان ولا تكشيطه اللي غادي تلبسيهم باش تمشي في حالك. ايوا ديري حفظ هذا الفيديو باش ملي كتكوني توجدي لعرسك ان شاء الله.